يا سيدي ارحم لنا يا سيدي ارحم لنا يا سيدي ارحم لنا يا سيدي ارحم لنا الله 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 سبحان الله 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 إن الطيار ريح السبا يوم الإله أرض الحرم بلغ سلامي روضة بلغ سلامي روضة فيها النبي محترم الله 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 سبحان الله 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 بلغ العلا بكماله كشف الدجى بجماله حسنت جميع خصاله صلوا عليه وآله الله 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 سبحان الله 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 الله